خاصك بندقاني. شنو هو بندقاني؟ فهمتي؟ ويتك ويتك، مازال صغيرة ما تعرفش شنو هو البندقاني. الصحراوي، قول لي شنو هو البندقاني. الحاج العثماني. بندقاني. بندقاني بندقاني، ماشي بيدقاني، وما غاديش يبيدقك، غادي يفرع لك الدرسات. اجي اقرا معايا. منين انتي؟ انا من طنجة. تحياتي تحياتي الناس طنجة من هذا المنبر اللي مازال ما تعرفش شنو هو البندقاني، الحاج العثماني. بندقاني بندقاني، ما كتكتبش هيدا. وبندقاني بندقاني، الحاج العثماني، سهلة، ماشي بيدقاني. انا قلت لك هو ما غاديش يبيدقك. سمي فيهم ساكن، سمح فيهم. ايوا انتي عرفتي، زيدوا من بعد كل شي حاجة اخرى. هبط. انا ما بلوكيكش، خليتك. هاك الله يجازيك بخير، ما تبلوكي تا واحد، خلي بنادم يتفرج ويفوج على قلبه، انا كنقولها لك. تشوف. وبغيت نتناسب معك. ناري يا صاحبي، ما كتفلتوش الفرصة، السيد غير عرفها ما كتعرفش البندقاني قال لا بغيت نتناسب معك. والو نتوما المغاربة خطر عالم. مسكين كريم، بديتي كتخسر الهضرة، بديتي تخسر الهضرة، نبلوكيك. ما يمكنش. شنو اللي ما يمكنش؟ عليكم السلام. علاش W؟ شنو W؟ ما تخليش بنتك تقرا التعليقات، راه كنبلوكيهم. اي واحد كيخسر الهضرة كنبلوكيهم، كنعطيه شي فرصة اخرى. السيدة كتبلوكي الناس، ما كتعطيهمش فرصة ثانية. الواحد اللي عطاتو فرصة ثانية هو مول التعليق ديال البندقاني اللي خلاها ما تفهم حتى لعبه.